يا تارا. ايوه يا بيبي انا هنا. زيك. زيك انت يا بيبي وحشتني. ما تقوليش بيبي، خلاص الكلمه المقرفه دي. انا الكلمه اللي خلتني اتجوزك من النت هي بيبي، بلاش كلام الانترنت والبيبي ام ده. مش عايز كلمه بيبي، راجل ب 100 كيلو بيبي ايه؟ حضرتي لي العشاء ولا لا؟ ما حبيبي انا بص لابسه لك ايه؟ لابسه ايه؟ لابسه لي لبس سمكه وتقولي لابسه لك ايه؟ اللبس المقرف ده اللي لبستيه. عزوز بيبي احنا ممكن نخرج نتعشى برا؟ نتعشى برا؟ انا قرفت من البيت والله العظيم. خلاص انا قرفت منه والله العظيم قرفت. بليز اخنقتني والله العظيم. يلا نخرج نتعشى برا. نتعشى برا ايه؟ عارفه حق الساندوتش واحد بكام؟ وانا اخد معايا نفر عشان يغلس علي وياكل معايا؟ ليه؟ انت عارفه الساندوتش بكام دلوقتي؟ عزوز ما تقوليش عزوز وما تقوليش بيبي. عزوز قولي. عزوز بيبي ما تقوليش بيبي. انا اللي هدفع. انا اللي هدفع اوكي؟ ولو انت اللي هتدفع في, في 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 كهربا في ميه في دي, دي الزم الحاجات دي. دي الزم من عندي من العشاء بره والكلام الاطفال ده. هتفرق. انا عايز اخرجك. يلا نخرج من البيت بقى. مش عايز اخرج من البيت. مش ممكن الجمال ده كله يقعد في البيت. اي جمال ده؟ اي جمال ده؟ وشك قد كده هالطول. اي جمال ده؟ اي جمال؟ فين الجمال ده؟ الجمال ده بص الجمال ده. انت عارفه بس دي كم بنت انا جبت فيها الاسبوع ده؟ وعارفه البنت ودي كمان كم بنت جبت فيها؟ ما تقوليش جمال، انا اللي جمال. احمد ربك ان انا متجوزك اصلا. اوكي ايوه. هحضر لك العشاء. عرفتيني والله عرفتيني. انا عرفت منك. وجيبي لي جيبي لي حاجه انضف فيها رجلي، انا لسه ماشي كتير ومشيت على بره. بيبي انت عارف ان انا بقرف. سنه متجوزين كل ليله بتقولي تعالي اغسلي لي رجلي. ما ينفعش. مش مصدر بنتي دي تغسل رجل جوزها. انا خنقت والله العظيم. ما ينفعش كده. انا عايزه واحد رومانسي يحبني يحس بيا. ما ينفعش كده. طب كنت اخدت تامر حسني لو انت عايزه واحد رومانسي ويتجوز قد كده. طلبني اتجوزه مش انا رفضت. انا اتنيلت عشان قلت قلبك طيب. بس انت كنت بتمثل في الاول. كنت بتمثل وبتبين لي ان انت ايه حلو ورومانسي ومش عارفه ايه. بس انا اتجوزتك على النت. وشك بس اللي كان باين عامل لانسز وجسم تاني. كذبت عليا. اه فعلا. بس قلت انت انا يعني بس قرفتيني من العيشه معاك. قرفت كل يوم قد كده عشان ما تعمليش العشاء. حتى مش عايز اكل عشاء ومش عايز اقعد معاك ومش هنخرج وعايز افوت انام. قرف يقرف وشك. ما عادي انت كل مره كده. كل مره بتنام نوم واكل نوم واكل. ما ينفعش. طب استحمى بس. بس يا عزوز في ريحه خايفه. انا ما بغسلش البيت عشان ما فيش ميه عشان قطعوها علينا. بس ريحه البيت انضف من ريحتك. بس خليني انام. خليني انام. عرفتيني عرفتيني. ما ينفعش كده. انا قرفت. ما ينفعش. خلاص خلاص انا هروح. ما ينفعش كده. استحملت والله العظيم اكتر من طاقتي. كمان سامحتك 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 كتير. سامحتك سامحتك بقلبي الكبير. سامحتك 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 كتير. سامحتك سامحتك بقلبي الكبير. ومش غصب عني ولا ضعف مني ولكن لأني بحب بضمير. سامحتك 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 كتير كتير. كمان عامله لي فيها أصالة. خرجي برا يلا. انا مش عايز. كثير حلو كثير حلو. احبك احبك غلطان. تعال يا بنت. ان شاء الله خير. ان شاء الله خير.